السلام عليكم ورحمة الله. اخوان المشاهدين، كما كتشوفوا هاد les vasques او lavabo ديال الحمام مصنوعين بطريقة احترافية وبجوده عاليه، يعني ماشي سواقيين، يعني كيتصاوبوا على حقهم وطريقهم، كيكونوا عامرين من الداخل مزيان، يعني مدوبلين، فيهم double الداخل والدقه في ال finition، يعني من الانواع الجيده، ونتمنوا ينالوا الاعجاب ديالكم. المهم اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب تما في الشاشه، ونتمنوا التوفيق للجميع وتحية للجميع. وهذا الشيء ديال الناس العشاقه اللي كيعشقوا هاد الجمالية ديال الصناعة التقليديه، وتبارك الله عليكم، تحية للجميع.